السلام عليكم خويا يحيى، قلت لي صور لي ولد كريستيانو، دارك نصوره لك تشوفوا مع ال femelle هذه تاع اللينوت، الله يبارك ما شاء الله. نزيد نحط له femelle تاع مقنين، نزيد نحط له femelle بيضة mutation، الله يبارك ما شاء الله. راك تشوف فيديو من النوع الرفيع، وادعي لنا خويا يحيى و partager هاد la vidéo، وديما خوك مراد صوت وصوره، partager مع les amis ونعتلم طائر الحسون القسنطيني الاصيل، حاجة fort من النوع الرفيع. والسلام عليكم. هاني جبت لك هادي la femelle تاع اللينوت، برك تشوف تاني زيد تقدمها له 3 4 فان، الله يبارك. شوف ما يستناش خلاص، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. او يكوبلي كلش اخويا، هذا يكوبلي في اليد، يغني، تشوفوا ما شاء الله. شوف اخويا يحيى، الله يبارك ما شاء الله. هاي ال femelle تاع المقنين كلاها، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك. قبيح اخويا قبيح، الله يبارك ما شاء الله. هذا chardonneret agressif، الله يبارك ما شاء الله. قاعد تشوف اخويا يحيى، ها راح يخرج ليها من الكاشة. هذا هو طائر الحسون القسنطيني الاصيل، واللي ما يعرفوش بربي ان شاء الله خوكم مراد ينعسلكم. هاي ال femelle اللي قلت لك عليها اخويا يحيى، هذه البيضة بيضة mutation، الله يبارك ما شاء الله. درك تشوف اخويا، هذا مسميه فريبو، يكوبلي les femelles بكل. شوف شوف شوف، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك. وقبيح قبيح بزاف، الله يبارك ما شاء الله. فيكوبلي les femelles بكل. قاعد تشوف اخويا يحيى، هذا وليد تادو اخويا يحيى، هذه femelle blanc mutation. في المستقبل نعجبك الطيارة تاعها بربي ان شاء الله، في المستقبل ندير بها كوفي. الله يبارك ما شاء الله.